السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بالف صحه وعافيه. اليوم جبت لكم هذه الوصفه المميزه او الخليط المميز لعلاج الكحه والسعال الحاد. عندنا هنايا الكركم والفلفل الأسود والقرفة. الكركم فهو من التوابل الصحية القوية في العالم، والإبزار والقرفة اللي كتحفز لنا الدورة الدموية والجهاز التنفسي، والعسل الطبيعي. إذن هذا الخليط المميز ضروري باش نستعملوا الفلفل الاسود في هذه الوصفه. الا ما استعملناش ما غتعطيناش النتائج باش لعلاج الربو، لان الفلفل الاسود ما غاديش يخدمنا بوحدو، او الكركم ما غيخدمناش بوحدو. لازم باش نمزجوهم معا باش ترتفع لنا نسبه الكركمين في الدم اللي هي موجوده لنا في الكركم. هذا الخليط هذا من بعد ما كنقادوه كيتشرب من بعد الفطور بواحد الساعه، نص ساعه وقبل النوم. النتيجه غادي تبان لكم تقريبا منذ الاستعمال الاول، غادي تنقص الكحه بواحد النسبه اللي كبيره، وخلال 3 ايام غادي يتم الشفاء بشكل تام. اذا غادي ناخذ نصف ملعقه ديال الكركم، راس ملعقه من الفلفل الاسود، وعود من القرفه. وكنكونوا في هذه الاثناء هذه دايرين الماء الغليان، غادي نصبوا عليهم الماء الغليان ونغطيوهم بواحد الطبسيل لمده كيف ما قلت لكم نصف ساعه باش تلقوا المكونات مع بعضها، المواد الصحيه مع بعضها. من بعد ما كيبرد لينا كنضيفوا ملعقه ديال العسل الطبيعي صغيره للتحليه، فهو اختياري، الا ما تواجدناش ماشي مشكل. اذا شربوا داوموا على هذه الوصفه هذه وغادي تلقاو واحد النتيجه اللي رائعه. كنتمنى الدعاء ديالكم من خلال هذه الوصفه هذه اللي نجحت معكم. ما تنساوش ديروا لي لايك وتشتركوا في القناه وتدقوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. استعملوا هذه الوصفه، بارطاجيوها باش الناس يستافدوا من في هذا البرد هذا، خصوصا اللي كتكثر فيه الكحه والسعال. وشكرا لكم جميعا.